مرحبا بكم معايا اعزائي المشاهدين. اليوم جبت لكم كيفيه صنع بسكوي غولي سويس رول. طلبته مني واحد الاخت اسمها ناديه، ونقول للاخت اللي مسميه روحها بيزن ريو ان شاء الله نلبي لك طلباتك. طلبتي الكاردو، طلبتي البسباس، الفونوي ان شاء الله نديرهم لك، وطلبتي البقلاوه والمطلوع ان شاء الله باذن الله في الايام القادمه ان شاء الله نقدمهم لك. نبداو على بركه الله. بسم الله. عندنا المكونات التاليه: نحتاج الى 4 حبات بيض، عندنا هنايا 125 غرام فرينه طحين، وعندنا هنايا 125 غرام سكر، عندنا معجون للتزيين، وعندنا سكر غلاس سكر ناعم، وعندنا هنايا عطر فانيليا ساشيه واحده، وقبصه ملح. نبداو على بركه الله. بسم الله. هنايا باش يطلع لكم البسكويت تاعكم نستعمل اناء فيه ماء ساخن كما كنتم تشاهدوا، نضعوا فوقه باش بالخف يطلع لنا الماجينواز تاعنا البسكوي. هذه المقادير مضبوطه، ما نقدروش نعطوا بالكوب ولا بالملعقه، لازم بالجراماج باش تنجح لكم الوصفه. ونصيحه اخرى: البيض يكون على درجه حراره الغرفه، ماشي من الثلاجه تجبديه وتستعمليه، لا خطا. جبدي البيض وخليه على درجه حراره الغرفه باش تنجح معكم من ثاني الوصفه. نجيب قرصه ملح، باسيل سال، ونضيف السكر. بسم الله بارك الله. وطبعا لافاني، ونخلط مدة 15 دقيقة. وانتي تخلطي اللي عندها البيتخا دير حتى يضاعف الحجم تاعو. بسم الله. نلتقي فيما بعد اللي جازت 15 دقيقه. شوفوا كي ولا الشكل تاعه ولا ابيض. نديرو بلا فوي، نقدروا نكتبوا ويت. نحكموا الصفايه ونغربلوا لافارين تاعنا الطحين. ما نديروش دفعه واحده، غير بالعقل. ونبداو نخلطوا، نحكموا الريسيبيون تاعنا، نبداو نخلطوا من الاسفل الى الاعلى باش ما نهبطوش الخليط تاعنا. بسم الله. من الاسفل الى الاعلى كما راكم تشاهدوا، مهبطوش الخليط تاعنا. نبدا ندور باش يدخل الدقيق تاعنا مليح، ما يديرلناش كور، باش يجي البسكويت تاعنا مليح. ما تهبطوش، حاولوا ما تهبطوش من الفوق، من الاسفل الى الاعلى. ونزيد، قلنا 125 غرام فرينه، تميزيها. ونبدا ندور في الريسيبيون تاعنا في الاناء. اللي عندها البيتخا من الاحسن تطلعه في البيتخا باش يساعدها في التضراب تاع البيض.
خاص شويه الباتور ضرب الكهربائي يعي شويه، دق واحد يساعدك. كما قلنا من الاسفل الى اعلى. ها شوف لافارين مازال ما اندمجتش معنا مليح. شوف تشوفوا ونكمل تانيك. باش ما تهبط، ما نديروش دفعه واحده باش ما يهبطلناش الخليط. نبدا ندور بالعقل من الاسفل الى الاعلى. كل شيء سهل في الطبخ. نليق لكم الدقه، تبعوا لي زاستيس والنصائح باش تنجحوا تعملوا. وصفات تشوفوا فرينة لازم من الأسفل إلى الأعلى. نكمل. شفتوا ان شاء الله راكم تشاهدوا مليح. تبعوا معنا خطوه بخطوه. نبدا ندور. لازم لافارين ندخلوا الملعقه تاعنا من الاسفل الى الاعلى، من الاسفل الى الاعلى، ونبدا ندور باش كامل الطحين يدخل لنا في الخليط. ولازم يكون الفوق مسخن على درجه حراره 180 من قبل. ندخلوه للفوق مده 7 حتى 10 دقائق. ما تفوتيهاش الى طابلك ينشف، ما يترولالكش. على ما اظن صاي معنا هنا. نحكم البلا يدخل للفوق، يكون 40 على 30، ونديروا له بابي سلفوريزي وندهنوه بنتجانبو ما يتلصقناش، ونفرغ الخليط. نوزع. نلتقي فيما بعد. نسوو مع الاطراف باش يجينا كامل متساوي. ما تجيش جهه طالعه على جهه. حاول ندير الاطراف. فوالا نروحو غير بالعقل. باش يجينا متساوي. ندخلوه للفوق كما قلت لكم، مسخن على درجه حراره 180
دخلوا من 7 حتى من 8 دقائق حتى ل 10 ماكسيموم 10. ما تفوتوهاش الوقت 10 دقائق باش ترونا معنا. نلتقي فيما بعد. راني خرجت البسكويت تاعنا من بعد اللي جات 10 دقائق. خرجتوه. هاوليك نحكي مع الطخشون. كنت هنايا شمخته جلي مويي وعصرته من الدي فوطه كما يقولوا طشونه. ونقلبه فوالا. ها شوفوا كي تدهنوا لاخر ها ديتاشا فاسيلمون. ها نحى بسهوله باش دهنته. ونسيت ما قلت لكمش كنت مشمخه الصينيه تاعنا بالماء باه نلصق لي البابي كويسون تاعنا. نقلبو نروليه فوالا. ونخليه مدة 5 دقائق يبرد. نعاود نحلو ونجهزو. من بعد اللي جازت 5 دقائق نفتحو البسكويت تاعنا. بسم الله. فوالا بيبي هنايا درت هنايا قطر سيرو درت عبار السكر وجوج عبار الماء. حاولوا بيبو باش ما يجيش معنا ناشف. نقلبه نقلب البسكويت تاعنا. فوالا نحاول الشكل هذا يجي يجي من تحت من فوق، والاخر يجي من تحت من الاسفل. نكتفي بهذا القدر. نحكمو بسكوي كلاسيكي يجيب بالمعجون بالمربى المشمش، ونحشيه نوزع كامل. كاين عدة وصفات في البسكوي غولي سويس رول. كاين الشوكولاته، كاين كريم شونتي. ان شاء الله نديروه بالكاكاو في المره القادمه. ان شاء الله نديرو دي جينواز دي تارت باذن الله.
ونعاود نروليه. نحاولوا غير بشويه ما يتكسرش معانا. نلتقي في صحن التقديم. بعد اللي قطعته زينته بالسكر غلاس، هاو الشكل تاعنا كيفاه جا الشكل النهائي. البسكوي غولي تاعنا شوف كي جا ما شاء الله عليه. ان شاء الله تجربوه تنجحوا فيه ان شاء الله باذن الله في وصفات قادمه ان شاء الله. لا تنسوا الاشتراك في القناه وعمل الجيم، ولا تنسوني بتعليقاتكم، واتمنى لكم حظ سعيد. الى اللقاء في وصفه جديده ان شاء الله.